ولاية البليدة أين يلتحق به على المباشر نسيم إذا من ولاية البليدة. نسيم الذي اختص ورفقة مجموعة من الشباب إذا في صناعة أقنعة وقائية أو كما يعرف بفايزر. نسيم أنت معنا على المباشر، أهلا بك. صباح الخير أحلام. صباح النور نسيم، كما ذكرت صباح الخير أحلام. أهلا بك نسيم. ذكرت أنه أنتم مجموعة من الشباب تطوعتم لصناعة مجموعة من الأقنعة الوقائية التي تعرف بالفايزر. حدثنا أكثر عن هذا العملية التطوعية. نعم، هي في الحقيقة كما راهو عارف كاع العالم كاين مشكل صحي عالمي اللي راهو يسمى كل واحد فينا اللي راهو يقدر يعاون باش يقدر يعاون لي ميدسان يعاونوا في الدومين تاعهم، لي جورناليست كيف كل واحد باش يقدر يعاون راهو يعاون. دونك حنايا مجموعة من الشباب اللي جاتنا الفكرة جوستومون باش بور كونفيكسيوني دي ماسك دي فيزيير بور بروتيجي لي ميدسان les services تاعهم mais beaucoup plus les médecins de services d'isolement. Donc on a eu l'idée de fabriquer les masques واللي لقاو استحسان تاع les médecins réanimateurs في service Covid beaucoup plus تاع بليده. متابع مؤخرا كما قلت قبل قليل هذه الأقنعة التي تصنع بكثرة. السؤال الذي يطرح كثيرا، هذه الأقنعة هل هي حامية وواقية بما أنها موجهة لكل من يعمل في قطاع الصحة، تحمي أو تقي لكل من يتعامل أو يكون له احتكاك مع أي شخص مصاب بكوفيد 19؟ نعم، هي قلت لك هذا البروتوتيب le prototype il a été approuvé par le chef service de Covid-19 à l'hôpital تاع بليده. Donc احنا justement le médecin هو لازم يدخل بلي EPI c'est-à-dire les moyens de protection individuels. Le masque وحده ما راهوش راح يكفي اوتوماتيكمون، دونك لازم لو ميدسان يكون داير لا بافيت ويكون داير لي لونيت سورتو في لا ريانيماسيون وين لازم الميدسان ريانيماتور ينتوبي لو مالاد اللي يكون اون فاس ليه. دونك هذايا راهو اون فيزيير تما اللي راح تقي الميدسان من العمليه اللي يكون فيها هو في الانتوباسيون. ولا قلت لك استحسان تاع كاع لي ميدسان سورتو مع اللي راهو كاين ان مونك تاع لي زوبي في لي زوبيتو عندنا هنا في بليده بوكو بلوس. صناعة هذه الأقنعة من يتكفل بعملية التعقيم؟ احنا اون في دو لا فابريكاسيون ومن بعد كنعطيوها لا فارماسي تاع شاك سيرفيس وهما في لي زوبيتو هما اللي يقوموا بعمليه التعقيم. ثانيك يقدر الميدسان يعني اللي ما يكونش اون كونتاكت ديريكت ولا لي زانفيرمي اللي ما يكونوش اون كونتاكت ديريكت بالك مع لي مالاد يقدروا يعقموهم حتى بالالكول ولا بماده مطهره اللي تعقم البلاستيك هذا اللي موجود في الماسك. طيب هل يرتدى وحده نسيم هذا القناع؟ كيف يتم ارتداؤه؟ يرتدى مباشرة، يوضع مباشرة لوحده، أم يجب هناك يجب أن يرتدى مع أقنعة أخرى؟ نعم جوستومون قلت لك لازم يكونوا عندهم لي زوبي ستادير لا بافيت اللي يكون دايرها مقبل ولي لونيت دو بروتيكسيون ومن بعد فوقهم اللي يدير لو ماسك هذايا اللي راح يزيد يبروتيجيه اكثر. دونك سي ان موين دو بروتيكسيون دو بلوس كي يكون داخل لا سال دو ريانيماسيون ولا يكون في سيرفيس ديزولمون ويكون فاس كونت يل في فاس لو مالاد. أي قناع يصنع اليوم هو يحتاج للمادة الأولية. أنتم فرقتكم أو المجموعة المتطوعة من أين وكيف تتحصلون على المادة الأولية؟ نعم، هي في البدايه كنا نخدموا بلي موين دو بور يعني واش كانوا عندنا واش ثانيك كنا نقدروا نشريو هنايا مي مع الكونفينمون اللي راهو في بليده بوكو بلوس دونك ما قدروش بزاف الناس اللي يعاونونا مع اللي الحوانت كاع غالقين ايتو. Donc on a créé une page Instagram et Facebook où on a lancé des dons de matières premières وين بزاف ناس اللي عاونونا وهكذا انتقلنا. احنا في البدايه كنا نديروا 250 حتى 300 فيزيار بار جور والان نديروا 1000 وربما اكثر في النهار.
أنتم اليوم توزعون هذه الأقنعة على مستوى مستشفى فرانس فانون في البوليدة، ألا تطمحون اليوم إلى أن تصل هذه الأقنعة لولايات عدة، خصوصا وأنه نعلم أن اليوم العديد من الولايات متضررة وظهرت فيها حالات إصابة بفيروس كورونا؟ لحد الان حنا رانا نسيو نكوفريو لي زوبيتو تاع بليده، ميم لي بولي كلينيك فيو كو لي زوبيتو رجعوهم تقريبا لي سيرفيس كاع داروهم سيرفيس كوفيد، دونك ميم لي بولي كلينيك رانا نسيو نكوفريوهم ب1000 في النهار شويه قليله، مي رانا ان شاء الله رانا دايرين جوستومون اوبجيكتيف باش نزيدو نحلو اتوليي واحد اخر وين نقدروا نزيدو نفابريكيو بلوس 2000 باغ جور، وهكذا ربما بالك نزيدو نحلو ان اوتر اتوليي ولا مشروع اخر وين نقدروا نديو الولايات الاخرى اللي جوستومون راهم متضررين، باسكو راهم شاك جور يعيطوا لنا من عده ولايات دو بارتو، حنا رانا نمدوا لهم واش نقدروا نمدوا لهم، مي ما نقدروش نكوفريوهم شاك جور، باسكو il faut savoir باللي لازم لهم اون كونتيتي كوتيديان، يعني المينيموم لازم لهم اون كونتيتي كوتيديان العمال تاع الصحه في القطاعات تاع الصحه. نسيم، نعاود نرجع لنقطة أخرى نعاود نوليها تكلمنا عليها قبل قليل، هي التطوع. يعني إلى غاية اليوم هذه الأقنعة تصنع بعد العمليات التطوعية أو مجموعة من المساعدات تتلقونها أنتم. ربما توجه ندائك لكل من يود المساعدة، وفي هذا الوقت بالذات العمال والأطباء في كل المستشفيات. نعم، هي جوستومون حنايا الى جوستومون قعدت الحاله هكايا لازمنا نزيدو نفابريكيو بلوس دو ماسك، وفي هذه الحاله راح نسحقوا حنايا كوم فو فوايي هنايا لو ماسك هذايا لي كونسوي بار ليبونج لو بلاستيك اي ليلاستيك اي بوي لا كول، دونك اللي يقدر يعاوننا بالمواد هذه الاوليه مرحبا به، يقدر يتصل بنا في لاباج تاعنا ميد بروتكت تيري دي زد. هذه حاجه الاولى، والحاجه الثانيه باش نقولوا حنا لي ميدسان تاعنا ونديروا لهم اوماج ونقولوا لهم يعطيكم الصحه وفات فاس لا مالادي هذه الفيروس هذايا واللي مالاد، ويعطيكم الصحه وحنا رانا معاكم والناس كاع راهي معاكم وانتم راكم لي زيرو دو سيت كار. نسيم بوزكزي كنت معنا من ولاية البوليدة، نشكركم ونتمنى لكم التوفيق أكيد في هذا العملية التطوعية التي تقومون بها. شكرا لك مجددا.